الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى سبحان الله العظيم وبحمده بكرة وأصيلا لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد ما أذن إبراهيم الخليل عليه السلام في الناس بالحج يأتوه من كل فج عميق رجالا وركبانا الله أكبر ما دعا الخليل وبلغ عنه ربه كل الأرض وما دعا الخليل لأرض الحرم بالبركة والخير فاستجاب له ربه وتحولت من قصر إلى عمران ومن فقر إلى غنى إشارة منه تعالى إلى أن غنى الأكبر إنما هو حج بيت الله الحرام وزيارته في بيته المقدس المطهر للطائفين والعاكفين الله أكبر ما أحرم الحجاج وهجروا كل زينة الدنيا مقبلين على ربهم في يوم الحشر الأكبرين أمورهم إليه متبرئين من حولهم وقوتهم إلى حول الله وقوته الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد البشير النذير وعلى آله وصحابته وتابعيه ومن والاه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له كل الأكوان في قبضتي وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وتابعيه أجمعين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي جعل لكل شيء وقتا وأجلا مقدرا وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله أفضل من شيد أركان البيت الحرام بالحج والعمرة وأجل من عيد ونحر وكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد هذا وقد أمر الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الفرقان المنزل على سيد ولد عدنان قال الله عز وجل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد إمام الحرمين وعلى آله وأصحابه أولي الفضل والرفعة في الدارين خصوصا على إمام الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر الصديق صاحب رسول الله في الغار وعمر الفاروق قائد أساس الكفار وعثمان ذي النورين كامل الحياء والوقار وعلي المرتضى أسد الله الغالب رضي الله تعالى عنهم لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر
الله وصلى الله على سيدنا.